عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديد باش نصلحوا مع بعضنا بروبليم جديد من الكونتيست داتا ستراكشرز اللي هو البروبليم السادس اللي اسمه اير كونديشنر. دونك تقراو لي نونسي بالكدا تفهموه تحاولوا فيه، ومن بعد تجيو لهنا باش تفهموا الكوريكسيون. دونك باش ناخذ ليكزامبل الاولاني باش نفهم بيه لي نونسي نتاعي. دونك لهنا جوست باش ناخذ الاربعه هذوما، نمشي الاوتو درو، نعمل تكست ونعمل كوبي كولي به. دونك هذا ليكزامبل نتاعي. انيسيالمون عندي تمبيراتور ايجال زيرو، هذه التمبيراتور اللي موجوده في الريستوران تاعي. في كل دقيقه نجم سوا نزيد دوغري سوا نقص دوغري، دونك بلوز او موان دوغري بير مينوت. اوكي، كل دقيقه نجم نزيد دوغري. دونك اذا انا نوصل للدقيقه الخامسه وانا انيسيالمون عندي تمبيراتور ايجال زيرو، في الكا اكستريم في النيجاتيفيتي باش تمشي بموان 5. كان نمشي 5 مرات بموان 1 باش نلقى روحي في الموان 5، وكان نمشي 5 مرات بالبلوس 1 باش نلقى روحي في السانك. دونك هذا الانترفال ماكس اللي نجم نمشي له. الكليون الاولاني اللي باش يجي يحب التمبيراتور تكون ما بين الان والدو، يعني انا الانترفال ماكس نتاعي هذايا ما يساعدش الكليون الاولاني خاطر فيه ديزانترفال خارجين منه، دونك لازمني ندابتيه للبزوان تاع الكليون. دونك ما نجم نمشي كان للماكس ما بين الانترفال نتاعي فين ينجم يمشي والكليون فين يحب. دونك نعمل الماكس ما بين الموان 5 اللي نجم نخلط لها والان اللي الكليون حاجتو بها اللي هي باش تجيك ان لهنا، ونعمل المين ما بين اللي الكليون تمبيراتور ماكس اللي يتحملها اللي هي لهنا 2، وتمبيراتور ماكس نجم يمشي لهنا ب5 مرات بلس 1 اللي هي 5. دونك هذا يعطيك 5. دونك لهنا الانترفال اللي نجم نمشي له من الصفر هو 1، سامحوني 1 2 مش 1 5، سامحوني خاطر المين بين 2 و 5 1. ميم كان نجم نمشي من للموان 5 راني ما عندي الحق نمشي كان لل 1 2. اوكي، دونك هذا الانترفال الاولاني. خلطنا الانترفال هذا ما بين السبعة والخمسة، عندي 2 دقائق. في 2 دقائق هذوك شنو نجم نعمل؟ نجم سوا نهبط للموان 1، خاطر نهبط مرتين بدوغري موان 1، الاولانيه نمشي للصفر الثانيه نمشي للموان 1. سوا نقدم زوز نمشي للكات، دونك نجم نمشي للموان 1 كات. بار كونتر انا لهنا اليوزر الثاني يحب التمبيراتور بين 3 و 5، دونك اذا نعملو الماكس ما بين الموان 1 و 3 نلقى روحي مش متاح لي اني نمشي للموان 1، دونك نجم نمشي كان لل3. وبالنسبه للسانك هذايا دونك ما نجمش نخلط لها على خاطر انا ماكسيموم نجم نمشي للكات. دونك الانترفال اللي نجم نمشي له هو ما بين 3 و4. واضح؟ نكملو تو باش نمشي من السات للديس عندي 3 دقائق. 3 دقائق وانا في الترواكات، سواء باش نمشي للصفر 3 مرات نهبط بالموزان نلقى روحي في الصفر، سواء من الاربعة باش نمشي 3 مرات الفوق نلقى روحي في السبعة. اوكي، دونك هذا الانترفال ماكس اللي نجم نخلط له. نفس الحكايه نعملو ماكس ومين. الموان والزيرو الماكس ما بيناتهم هو صفر، والسبعة والصفر المين ما بيناتهم هو صفر. دونك لهنا صفر صفر. الموان والزيرو ils appartiennent للانترفال هذا، دونك جاوي باهي. دونك الفازة لهنا انك كل مرة تشوف الانترفال ماكس تنجم تمشيلو، تعمل الانترسيكسيون تاعو مع الانترفال اللي الكليون يتحملو. دونك لهنا موان 5 5 الكليون يتحمل 1 2، دونك نلقى روحي نجم نمشي ل 1 2. ال 1 2 هذاك يفي بالغرض للكليون. واضح؟ دونك باش ناخذ الانترفال هذاك من بعد عندي دقيقتين، نجم نمشي موان 1 4. دونك لهنا لازم نشوف الانترسيكسيون مع الانترفال تاع الكليون اللي هو 3 4 3 5، نلقى روحي نجم نمشي كان لل 3 4. من بعد فينالمون باش نلقى روحي عندي 3 دقائق، دونك سواء نمشي للصفر سواء للسبعة، والكليون حاجته بموان 0، دونك باش نلقى روحي في الصفر 7. وصفر 7 الصفر موجود في وسطه، دونك جوي باهي. يجي ناخدو توا كونتر اكزامبل اللي هو الاكزامبل الثاني اللي باش يرجع لك نو، باش نزيدو هكاكا نفهمو اكثر البروبليم تاعنا. دونك باش ناخدو الاكزامبل هذا 2 12 ونجربو نفهمو علاش باش يرجع لك نو. دونك الاكزامبل هذا انيسيالمون التمبيراتور انيسيال نتاعي 12، عندي 5 دقائق. دونك نجم نمشي للسبعة كي نعمل 5 مرات الا واحد، ولا نجم نمشي ل17 كي نعمل 5 مرات مع واحد. الانترفال اللي حاجتو بيه الكليون هو 7 10، مين ما بين 7 و7 تقعد 7، الماكس ما بين 7 و7 تقعد 7، والمين ما بين 7 و10
هو 10. دونك نلقى روحي لهنا نجم نمشي للانترفال 7 10. باش نزيد نقدم، عندي 5 دقائق. 5 دقائق هذوكم نجم نمشي فيهم في السونس نيجاتيف نولي 2، ولا في البوزيتيف نولي 15. اوكي به ال 15 هذيا من 2 ل 15 كيف نجيو نقارنوها مع ال 12 وال 20. اذا نعمل الماكس ما بين 2 و 16 باش تجيني 16، واذا نعمل المين ما بين ال 20 وال 15 باش يرجع لي 15. قبل ما نتعداو ساعه للمين والماكس باش تلقى اللي الانترفال اللي تنجم تمشي له ابارتير من هنا ديجا اوت من الانترفال الاخر، على خاطر 2 15 و 16 20 ما يتقاطعوش في حتى فالور. دونك الانترفال اللي نجم نمشي له من الكليون الاولاني ما ينجمش يتقابل مع البزوان تاع الكليون الثاني. دونك تو سامبلومون باش نرجعو نو. دونك هذه هي كل مرة عندك 3 فالور باش تخبيهم: التمبيراتور اللي جا فيه، الطون اللي جا فيه الباسيون ولا الكليون، ال اللي هو اللور باوند قداش التمبيراتور مين اللي يتحملها، والاش هي التمبيراتور ماكس يتحملها الكليون هذاك. دونك لازم نختاروا داتا ستراكشرز لازم تخبينا 3 فالور. دونك عندك برشا حلول، سواء تعمل 3 تابلو، دونك تابلو تي تابلو ال وتابلو اش، سواء تستعمل ستراكت اللي انا حكيت لكم عليها قبل وجدت فرصه باش نخدموا بها في بروبليم. دونك انا باش نخدم بالستراكت، ما تنجموا تستعملوا 3 تابلو وماهيش غاسبياج كبير نتاع ميموار، على خاطر عندك الديمونسيون ماكس الان ماكس هي 100. مي مش محبذ انك تعمل 3 تابلو. دونك تعلم اخدم بالستراكت اللي هما في المستقبل باش يوليو لك لي زوبجي في لي لونغاج اورينتي اوبجي. هو ديجا السي بلس بلس اورينتي اوبجي، مي الستراكت نستعملوه اكثر في البروبلم سولفينغ. ما نعرفش علاش، مي انا كي بديت نقرا في لي توتو ديما نلقى يستعملوا ستراكت، وقبل ما نعرف الاورينتي اوبجي كنت ديما نخدم بالستراكت ونخدم بلي كونستركتور نتاعها وكل شيء. دونك ما قعدت كان باش تعداو للكود نتاعنا. دونك انيسيالمون باش نصنع ستراكت نتاعي باش نسميها كليون. دونك وريتكم قبل كيفاش نصنع ستراكت، تلقاو الفيديو في الديسكريبسيون. باش نعمل ستراكت اسمها كليون. ستراكت هذا فيها 3 فالور، فيها الطون اللي بيجي فيه الكليون، فيها ال اللي هو اللور باوند، وفيها الاش اللي هي اكبر فالور باش ياخوها ليليمون تاعي. باش نعمل كونستركتور للكليون هذاك ياخذ 3 فالور اللي هما ا بي و سي، وابارتير منهم هو باش يصنع تي ايجال ا، ال ايجال بي، و كنت نجم نسميهم اسماخر كان تحبوا نسميهم اسماخر باش تفهموهم مليح. نجم نسميهم طون، ونسميهم لور باوند، ونسميهم مثلا هاير ولا هاير هكا. دونك باش تفهموهم شنو السونس تاعهم. دونك تي هي طون. دونك هذوما الاتريبيوتس ولا لي زارغومون اللي باش ياخوهم الميثود نتاعي. اوكي بون ما يسميوش ارغومون، يسميوه بارامتر. الارغومون هو اللي تعديه من بعد كيف تعمل لهم ابيل. باهي دونك هذايا اللور باوند، وهذايا الاش ايجالا هاير. اوكي دونك هذايا صنعنا الكونستركتور نتاعنا. من بعد لازمني نعمل فيكتور تابلو ديناميك دو كليون. بلاص نعمل 3 تابلو، تابلو بركه وكل كاز فيها 3 زيليمون. واضح؟ به دونك لهنا عندي غلطة كيكو بار، الفونكسيون مين نتاعي ماهيش موجودة، انا رديناها موجودة. به دونك توا تو سامبلومون باش نبداو في البروبليم نتاعنا. دونك لازمنا نقراو ان، لازم نقرا برشا حاجات. دونك عندنا الكيو اللي هي نومبر دو تيست كيز، عندنا الان اللي هو نومبر ديليمون في كل تيست كيز، عندنا الام اللي هو تمبيراتور انيسيال، عندنا التي والال والاش اللي باش نقراوهم في كل تيست كيز. عندنا دي فاريابل اسمهم ستارت و اند تنفسر لكم بعد شو نعملوا بيهم. وعندنا فاريابل اسمها لاست تمبيراتور. باهي جوست خلينا نرجع للدروينغ باش تفهموني كيفاش قاعد نحكي لكم. دونك انيسيالمون كيما تشوفوا لهنا لي تمبيراتور ولا الانترفال نتاعي بحكم اللي عندي تمبيراتور بركه باش نعمل اس ايجال او ايجال 12. دونك الانترفال نتاعي فيه فالور بركه اللي هو ال 12 والليليمون الاخر. والتمبيراتور انيسيال نتاعي ايجال 0، طون انيسيال ايجال 0، انا في الانستون تي ايجال 0. دونك هذايا التمبيراتور بريفيز نتاعي. دونك لهنا باش نجي شنو باش نعمل بالضبط؟ باش نجي نعمل الانترفال نتاعي جديد. الانترفال ما قلنا هو المين ما بين الاس القديمه الا شكون، الا تمبيراتور اللي جايه اللي هي 5 لهنا
دونك الاس ديجا لهنا هي 12 الا 5، والخمسه هذيك باش نحيو منها زاده التمبيراتور الاولاني الطون اللي جينا فيه من الاول اللي هو لهنا صفر، مانيش باش نفيقوا بيه لكن بعد اللي عنده انتيري. هذا باش نعملوا لها الماكس سامحوني مش المين. ومن الشيره الاخرى دونك باش ترجع لي 12 الا 5 اللي هي 7، والاخرى باش نعملوا لها المين ما بين 12 مع الوقت الجديد الا الوقت القديم. دونك هذا باش ترجع لي 17. متفاهمين؟ دونك هذا باش يولي الانترفال الجديد. بعد لوبيراسيون هذيا الاس نتاعي باش تولي 7، والاو نتاعي باش يولي لي مش 17 مي الماكس ما بين 17 المين ما بين 17 والعشرة، دونك باش يولي لي 10. نكمل نقدم. دونك الاس من بعد شنو باش يولي فيها؟ باش يولي فيها الماكس ما بين الاس القديمة اللي هي 7، الوقت الجديد اللي هو 10، لكن ما لازمكش تنسى اللي الخمسة هذيا ما لازمش تعاود تحسب. دونك هو يجي في الانستون العاشر، لكن احنا ديجا عملنا الكالكول في الانستون الخامس، دونك لازمني نحي الخمسة هذيك من غاديك، وهذه الانتيري نتاع التمبيراتور بريفيز اللي نحسبو فيها. ومن بعد لازمك تعمل المين ما بين الاو القديمة اللي هي 10 تزيدها التمبيراتور جديدة اللي هي 10 وتنحي منها مش تمبيراتور ديما نغلط، وتزيدها الطون جديد اللي هو 10 وتنحي منه الطون اللي قبله اللي هو الخمسة. دونك هذا هو الاس والاو فاش باش نستعملوهم، والطون بريفيوس فاش باش نستعملوه. دونك نرجعوا للكود نتاعنا. لاست تي و اس او هاكم فهمتوهم فاش قاعدين نعملوا فيهم بالضبط. باهي دونك تو باش نقراو الكيو من الكلافي، وباش نعملوا وايل كيو موان باش نقراو الكيو بالكعبه بالكعبه اون فوا يوفي وتقف الكونديسيون تاعنا. باهي لازم ما تنساش لي كل مع كل تيست كيس جديد لازم تفرغ الفي نتاعك، لازم يعاود يفرغ من جديد. وباش نعملوا فاريابل اسمها بي ولا بوليان ولا سميوش تحبوا نتوما. الفاريابل هذه باش نقولوا فيها اسكو الريزلت نتاعنا صحيح ولا غلط. واضح؟ دونك باش نعملوا من الاول ديما مع كل تيست كيس راهو الريزلت اون سيبوز اللي هو لاباس عليه، دونك نحطوه ترو. باش نقراو الان والام، من بعد باش نعبيو الفيكتور نتاعنا. دونك for int e égale 0 e inférieur à n e plus plus. باش نقراو ال t اللي هو الوقت، وباش نقراو ال l وباش نقراو ال h، وباش نزيدوهم في التابلو نتاعنا اللي هو نعملو v.push back. نصنعو كليون جديد بالكونستركتور. الكونستركتور تاعنا شنو باش ياخد t وال l وال h تو سامبلومون. دونك عبينا الفيكتور نتاعنا. توا لاست تي بحكم الانيسيالمون عندنا الوقت هو صفر، وقلنا اللي الاس ايجال ام والاو ايجال ام، هذا تفهمنا فيه ديجا. ستارت ايجال الاند ايجال ام الزوز على خاطرنا عندنا تمبيراتور برك. واضح؟ باهي توا باش نبداو نباركوريو في التابلو نتاعنا اللي عبيناه هذاك. فور انت ايجال 0 اي انفيريور ان اي بلس بلس. اش قلنا نحنا؟ قلنا الاس باش تولي الماكس ما بين الاس القديمه الا الوقت، دونك الوقت اللي هو في دو اي بوان تي موان لاس تي. هذا اللي كنا نحكيو فيه توا، ما جبت حتى شيء من راسي. نرجع لكم لهنا. دونك اس القديمه اللي هي كانت دوز من الاول موان تي جديد موان لاست تايم اللي هو انيسيالمون زيرو، لكن بعد شي يولي 5 وباش يولي 10 كل مره يتبدل. وبالنسبه للاخرى المين ما بين نفس الحكايه. دونك عندنا الاو القديمه الا مع الوقت الجديد الا الوقت القديم. دونك هذا هو اللي قاعد نكتب فيه انا توا، ما جبت حتى شيء من راسي. دونك لهنا شنو عندنا الماكس اس موان في دو اي بوان تي موان لاس تي. الماكس نتاعو هو شكون؟ الماكس نتاعو هو والتي سامحوني والال نتاع ليليمون هذاك. ما قلنا نحنا لهنا نزيد نعاود نرجع لكم. قلنا باش نعملوا الماكس ما بين الكالكول هذا والال الجديد في حد ذاته اللي هو السبعة. ومن بعد عملنا المين ما بين 17 اللي هو الكالكول هذاك الاو بلس تي موان تي القديم، وعملنا المين نتاعو مع العشرة باش خرجنا من بعد بالعشرة هذيك. هاي العشرة هذي. اوكي باهي دونك نرجع للكود. اش قعد لي توا؟ قعد لي باش نعمل نفس لوبيراسيون توا على الاو. دونك الاو نتاعنا اش باش يولي فيه؟ باش يولي فيه المين ما بين الاو القديمة بلس في دو اي بوان تي موان لاس تي، وعنا في دو اي بوان الفالور ماكسيمال اللي نجم ناخذوها. باهي بعد ما عملنا الكالكول هذايا توا، اذا الفي دو اي بوان
اش اصغر من الاس، والا الفي دو اي بوان ال اكبر من الاو، راهو الانترفال ما يتقابلوش مع بعضهم. واضح؟ دونك البي لازمها تولي فولس، ونعملو بريك زيد باش نكمل الكالكول نتاعي. اوكي، من بعد تو سامبلومون عندك اللاست تي، اذا ما خرجناش بيان سور بالبريك لازمها تولي الوقت الجديد نتاع ليليمون اللي قبلو. دونك تولي في دو اي بوان تي، كيما من الاول كانت صفر، بعد ولات خمسة، بعد ولات 10. كان تحبوا تفهموا شنو قاعد يعمل الكود هذايا، ميسالش نرجعوا باش تفهموا اكثر شو قاعد يعمل. دونك اذا انا عندي دوز انترفال فيه ان دو، وانترفال فيه تروا كات. واضح؟ هذايا الاند ولا لا اللي هو الاو، وهذايا اللور نتاع الانترفال الثاني. اذا اللور نتاع الانترفال الاولاني الثاني اكبر من الماكس نتاع الثاني راهم ما يتقاطعوش، سامبل. اذا العكس تو، اذا عندي ان دو ومن الشارع الاخرى عندي موان دو موان زان، به هذه الاس ولا لا، وهذه الاش نتاع الانترفال الثاني. اذا الماكس نتاع الانترفال الاولاني الثاني اللي هو الاش اللي هو موان زان ما يخلطش للمين نتاع الانترفال الثاني من با يمسو، راهم ما يتقاطعوش. اوكي، ايزي الحكايه. دونك بعد ما فات البوكل هذايا، تو سامبلومون اذا بي قاعده ترو، دونك شنعملو سي اوت يس، إلس توا اذا البي خرجنا بها فولس، دونك شنعملو سي اوت نو. دونك جوست راني الكود نتاعي، اسبيرون ما عندي حتى غلطة في حتى بلاصة. به نجربو نرانيو التست كيز الاولاني بالكل هذاكا، جوز مومون يرجعلنا يس نو يس نو. دونك يس نو يس نو. شنو هذوما المية وكل قاعد نسي اوتي في حاجة انا كيلكو بار، جوست خنثبت اسكو انا سي اوتي حاجة ولا لا. فما غلطة كيلكو بار ما نعرفش، خاطر الكود قاعد نحس فيه خارج في حاجة اخرى. كان عندي 4 3 0 5 1 1. اوكي سي بون، انا غلط قريت الكود بالغلط. دونك نرجعو توا للبروبليم تاعنا. نرجعو الكود فورسز. دونك نجيو لهنا، دونك نعمل سبميت، نختار البروبليم سي ونعمل سبميت. دونك نستنى شوية. اكسبت. دونك سي بون، الكود نتاعنا يخدم صحيح. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، بارتاجيو مع اصحابكم باش الناس الكل يستفادوا، ونقابلوا فيديوهات اخرى نصلحوا فيها حاجات اخرين.